ففي هذا العرض محاور المحاضرة: التاريخ الموجز لقسم التخصص للغة العربية، وكذا المخطط الدراسي الإجمالي والمخطط الدراسي التفصيلي، زمن الالتحاق وطريقة الالتحاق. الأهداف: نحن نهدف إلى تلك الأمور وإلى المقاصد، فسنعرف في هذا العرض تلك الأهداف أيضا وكذا الإنجازات أيضا. فالتاريخ الموجز: إن قسم التخصص في اللغة العربية أنشأناه سنة 2010، وطبعا بدء دراسة من النقطة الانطلاق الأولى وإيصالها إلى قمة التطور، هذا أمر يحتاج إلى تكابد المتاعب وتضافر الجهود، وبحمد الله تبارك وتعالى وبفضل الأدعية الأساتذة الحمد لله نحن بدأنا هذه المسيرة وقد وصلنا إلى سنة 2024 بحمد الله تبارك وتعالى. هناك عدد من العلماء إنهم جاءوا هنا وتعلموا وتخرجوا في صف التخصص، والآن عندهم جهود جبارة في سبيل نشر اللغة العربية في أطراف البلد في المدارس المختلفة. المنهج الإجمالي للمهارات الأربعة فيه التحدث، فالإنسان إنه يتعلم من خلال المهارة التحدث حوالي 22%، وكذا بواسطة الكتابة الإنسان إنه يتعلم حوالي 17%، وكذا من خلال المادة القراءة الإنسان إنه يتعلم حوالي 35%، وكذا من خلال المهارة للاستماع الإنسان إنه يتعلم حوالي 11%. فإن هذه المهارات كلها حينما تتجمع فالإنسان إنه يمكنه أن يصل إلى مقصوده لتعلم المحادثة والكلام. فإن مهارة التحدث إنه ينقسم إلى نوعين: نعلم مهارة التحدث بصورة الحوار أيضا، وكذا بصورة الحوارات المختصرة المختارة. ففي مهارة الحوار نحن ندرس العربية بين يديك المجلد الثاني والثالث، وكذا نختار من ذلك الكتاب عدة من الحوارات والقراءات. وكذا في الفترة الأولى نعلم الإخوة حوالي 33 حوارا ليتعلموا الأسلوب للنطق والمحادثة ويسهل لهم التواصل فيما بينهم، فهذا في مهارة الحوار. وكذا الحوار، تفضل. الفترة الأولى الحوارات للفترة الأولى 33 حوارا. في الفترة الثانية العربية بين يديك المجلد الثاني 8 وحدات، وفي الفترة الثالثة العربية بين يديك 8 وحدات. التعبير: من خلال التعبير إذن نعلم الأسلوب للنطق والمحادثة، وإن التعبير إنه يكون شفويا، فالتعبير الشفوي، وكذا نعلمهم التعبير بصورة المناقشات، تعليقات، وكذا الطالب إنه يصف المناظر، وكذا إنه يستطيع أن يلقي الأخبار، وكذا إنه يسرد القصص، يبين القصص من نفسه، كذا التمثيليات والمسرحيات، وكذا الطالب إنه يحفظ الخطب، ففي كل فترة إنه يلقي خطبتين. التعبير الشفوي إنه ينقسم إلى نوعين: التعبير المقيد والتعبير الحر. التعبير الحر في كل فترة حوالي 20 تعبيرا، وكذا التعبير المقيد أيضا حوالي 20 موضوعا. فهناك الأسئلة المختلفة تطرح، وهذه هي التفاصيل. في الفترة الأولى التعبير المقيد حوالي 20 موضوعا، في الفترة الثانية أيضا 20 موضوعا، والفترة الثالثة. أما المناقشات ففي كل فترة مناقشة، والمناقشة إنها تحمل موضوعا خاصا، فالطلاب إنهم
يستعدون لتلك المناقشة نقدم إليهم موادا، فاثنان أو ثلاثة نفر إنهم يناقشون فيما بينهم حول الموضوعات المختلفة. وكذا تمثيليات يشترك فيها عدة من الطلاب، حوالي 8 أو 6 طلاب، فإنهم يقدمون الحوار. المقصود من جميع هذه الأعمال تكوين الاستعداد وتنمية الاستعداد للنطق والمحادثة. الخطب في كل فترة نحن نحفز الطلاب خطبتين حول الموضوعات المختلفة، فإن هذه تنمية الاستعداد إلى حد في نهاية الطالب يكون بمقدور أن يلقي خطبة من نفسه من ظهر القلب ارتجاليا بصفة ارتجالية. وكذا عندنا يكون التعبير المصور أيضا، نعرض عليهم صور بصورة الأفكار الرئيسية، فالطالب إنه يتحدث عن صورة، نعرض عليهم صورة فإنه يصف الصورة بكل سهولة إن شاء الله. إن الطالب إنه يكون بمقدوره أن يتحدث عن مثل هذه الموضوعات. كذا سرد القصص، إن الأمثال التي هي وردت وعندنا في كلام العربي وهكذا في الأدب العربي، الأمثال وراء كل مثل تكون قصة، إن وراء الأكمة ما وراءها. مثل هذه القصص، إياك أعني واسمعي يا جارة، وراء هذا المثل قصة، فنسمعه هذه القصة، فالطلاب فيما بينهم يراجعون تلك القصة، وكذا إنهم يطبقون على ذلك ضرب المثل. والمقصود من هذا أيضا تنشئة الاستعداد وتنمية الاستعداد. أما مهارة الكتابة، فإن مهارة الكتابة إنها تنقسم إلى مراحل. فالمرحلة الأولى للكتابة والإنشاء، فالطالب إنه يبدأ مسيرته للكتابة من كلمة واحدة، فكيف طالب يكتب كلمة صحيحة، وهناك دراسات مجهزة نعرضها على الطلاب، ثم تكون تدريبات المختلفة. ثم المرحلة المتقدمة هي المهارة التوظيفية، الكتابة التوظيفية. الطالب إنه يكتب الطلبات وكذا سيرة العلمية، وكذا هنا سيرة ذاتية وتقرير مختلف، الأشياء المختلفة إنهم يكتبون. المرحلة المتقدمة هي الكتابة الإبداعية. طالب إنه يكلف بكتابة صفحة واحدة، إنه يكتب حول الموضوعات المختلفة، وإن هذه الموضوعات تتنوع بمر اليوم. مثلا اليوم إنه كتبوا عن موضوع، ففي يوم التالي إنهم يكتبون عن موضوع آخر. المرحلة المتقدمة هي المرحلة الكتابة العلمية، فالطالب يكلف بكتابة مقالة مبسوطة، وإنها تشتمل على 40 صفحة على منوال، كما تكتب هذه المقالات في الجامعات الكبيرة، كما يكون عندنا مقالة الدكتوراه، أو كذا يكون البحث العلمي بهذه الصورة إنهم يكتبون. الموعد الزمني لصنوف الكتابة، الفترة الأولى فيها نحن نتناول مبادئ الكتابة والإنشاء، في الفترة الثانية نتناول الكتابة الإبداعية، أما في الفترة الثالثة إنهم يتناولون الكتابة الأدبية والعلمية. هذه المحتويات قواعد الإملاء والتدريب عليها، وكذا علامات الترقيم والتدريب عليها، قواعد الإنشاء، التدريب على الترجمة، التدريب على التعريب. وكذا في الكتابة الوظيفية إن نتناول كتابة الرسائل، طلبات، كتابة التقارير. وكذا في الكتابة الإبداعية طالب يكون مكلفا بكتابة صفحة واحدة للمذكرة، وكذا الفقرة، وكذا المقالات المختصرة، وكتابة الخاطرة، وكذا بعض التدريبات للتلخيص والتبسيط أيضا نتناول. في الكتابة الأدبية نتناول التعبيرات من كتب المختلفة، كما كتاب المخصص لابن سيدة، نجعة الرائد، وكذا أخرى من الكتب، فنختار التعبيرات المختلفة. فالطالب يكون بمقدوره أن يكتب مقالا ويزخرف مقالته بالكلمات الجميلة والتعبيرات الجميلة. وكذا نحن نحفظ الإخوة حوالي 200 ضرب مثل، ففي الكتابة العلمية يكتب المقالات العلمية، وفي غرة كل شهر إنه كل طالب يكون مكلفا بكتابة مقالة واحدة، وفي النهاية إنهم يكتبون حوالي
40 صفحة أو فوق 40 صفحة على نفس ذلك المنوال كان وصفته. مهارة القراءة إنها تتدرج، القراءة تكون سهلة، النثر القديم، والقراءة المتوسطة النثر القديم والجديد، وكذا القراءة الراقية، فهذا الأسلوب الصحفي الجديد. فنتناول جميع هذه المدارج بمر الوقت. ففي أول فترة نحن نتناول كتابا اسمه تحت القراءة العربية للمسلمين. أما في الفترة الثانية، تفضل إلى الأمام، هذه 10 مقالات للأدباء الكبار مثل الأدباء المعاصرون، شيخ مصطفى لطفي المنفلوطي، شيخ محمود شاكر، وكذا علي الطنطاوي والآخرون من الأدباء. نختار لهم المقالات، وإن المحاور والموضوعات للمقالات للقراءة هي تكون منقسمة حول هذه الموضوعات. هناك السيرة، وكذا التاريخ، وكذا القصص الصغيرة والقضايا الهامة، وتاريخ الأدب العربي، والغزو الفكري. إن المقالات تكون مشتملة حول هذه الموضوعات. إن مهارة الاستماع، إن الطالب إنه يدرب على إصلاح اللهجة ولتأسي بالأدباء الكبار، بالدعاة، وكذا بالناطقين للدعاة. فإن نحن ندرب الطلاب عبر هذه المقتطفات، عبر الجهاز العرض، وكذا عبر الأجهزة للاستماع، ونقدم إليهم الخطب وكذا المقالات والبرامج المختلفة إن شاء الله سيأتي ذكرها. يعني تقديم هذه مواد للاستماع يكون عبر الجهاز العرض، وكذا عبر الحاسوب. الطالب إنه يكون موفر له الحاسوب، فإنه يستطيع أن يسمع جميع هذه المواد عبر جهاز العرض أيضا، وكذا عبر جهاز أداة الاستماع. وإن محتويات لمادة الاستماع هي القصص الكرتونية الوجيزة، أحكام القرآن، هذه سلسلة جميلة، فهناك الأداء والنطق جميل، وكذا الزاد اللغوي الموفر في مثل هذه الحلقات. وكذا نحن نقدم إليهم وثائقيات، والبرنامج الاتجاه المعاكس. إن هذا البرنامج إنه برنامج يبث من قناة الجزيرة. في بداية نحن نسمعهم الأربعين النووية، فهناك الأداء جميل، فالطالب إنه يتبع القارئ والمؤدي في لهجته وفي الأداء. وكذا بعد الأربعين النووية عندنا بعض التدريبات لفهم المسموع. إن كتاب العربية بيناديك إنه يشمل بعض التدريبات فهم المسموع، فنقدم إليهم تلك التدريبات أيضا. القصص الكرتونية نحن نقدم عبر جهاز كما رأيتم الشاشة وجهاز أيضا، وهذه بعض الومضات القصص الكرتونية هذه، وكذا إن هذه وثائقيات دوكيومنتريز عديدة مختلفة. هذه ومضات، هذه ومضة للبرنامج اتجاه المعاكس. دكتور فيصل إنه ما شاء الله يكون مضيفا لهذا البرنامج وجميل جدا. وكذا الشريعة والحياة وأخرى من البرامج مهمة جدا نعرض على الطلاب. ففي بداية الطالب إنه لا يكون في وسعه أن يفهم، لكن ما شاء الله بمر الوقت وخاصة في نهاية الفترة الطالب إنه يستطيع أن يستفيد من هذه البرامج مختلفة التي هي تبث عبر القنوات المختلفة. وكذا نحن نتناول منذ بداية السنة المصطلحات للجرائد، يعني حتى نعلمهم الأسلوب الجديد والأسلوب الصحفي الجديد للغة العربية أيضا. فنقدم إليهم هذه مجالات وكذا الجرائد. فترتيب الفترة الأولى 100 مصطلح للجرائد والمجلات، ثم 30 خبرا من الأخبار القصيرة في الفترة الأولى، وكذا في الفترة الثانية والثالثة بالتفصيل. كذا عندنا في المنهج كتاب اسمه دروس اللغة العربية للدكتور فهد الرحيم، المجلد الثاني والثالث. نحن ندرس المجلد الأول في الصف الأول. مكان الكتاب هذا اسمه شهير لدكتور عبد الرزاق الإسكندر. نحن لا ندرس ذلك الكتاب، مكان ذلك الكتاب نحن ندرس المجلد الأول من دروس اللغة العربية، وكذا كتاب آخر أيضا العربية بين يديك المجلد الأول. وذلك هو الترتيب في الفترة الأولى. نحن قسمنا
هذين المجلدين في الفترات الثلاثة بهذه الصورة نحن نصل. في النهاية الطالب إنه يدرس بعض المقالات، نناولهم بعض المقالات فإنهم يقومون بترجمة تلك المقالات لكبار الأدباء، وكذا بعض المقالات للأدباء الأردبيين، فهؤلاء الطلاب إنهم يقومون بتعريب تلك المقالات. هذه بعض الأشياء الإنسان إنه يحتاج إليه، الطالب يحتاج إليه من أدوات الكتابة. نعم. طيب تفضل إلى الأمام. الأهداف، ما هي الأهداف؟ طبعا عديد من الأهداف مش أزنموني خرواري، فقدمت إليكم بعض الأهداف. تعلم اللغة العربية لأنها لغة القرآن والحديث ولغة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نشر العلوم القرآن والحديث والفقه بين أوساط الناس، تقريب فهم القرآن إلى عامة الناس ليفقهوا رسالة رب العباد، وتسهيل العلوم الدينية للعلماء لأن الابتعاد عن اللغة العربية يتسبب صعوبة في فهمها. فإذا فهم الطالب اللغة العربية فيكون سهل له. وأنا أنقل لكم مقال شيخ قبل 8 سنوات، شيخ إنه تشرف بالجامعة، فأحد إنه سأل عن أهمية الأدب العربي، فالشيخ إنه وصف الأدب العربي كأن أحدا إنه يمتلك سفرة زاخرة بالأطباق والأواني المختلفة، فإنه بكل يسر وسهولة يستطيع أن يتناول ويلتقط من كل وجبة بسهولة. حينما الإنسان إنه يمتلك الأدب. وهكذا يمكنني أن أضيف بأن من تعلم اللغة العربية فيسهل له. فنحن وجدنا بأنفسنا بحمد الله تبارك وتعالى طلابنا إنهم يبدأون مسيرتهم لتعلم اللغة العربية من صف ثاني، بل من صف الأول. ندرسهم كتابين، فالطالب إنه ما شاء الله طوال سنة يتعلم اللغة العربية، فبجانب الصرف والنحو ما شاء الله إنه يتعلم اللغة العربية أيضا، فينتقل إلى صف ثاني وتكون الدراسة عندنا باللغة العربية بكاملها، فتكون المراجعة باللغة العربية والالتزام الكامل ما شاء الله، المراجعة، المحادثة. حتى لو وجدنا طالبا إنه يتحدث بغير اللغة العربية فإنه يؤاخذ ويغرم بالغرامات المختلفة. نحن جعلنا لهم التوقيت في مبدأ سنة، نحن نبدأ الالتحاق وما شاء الله. فقط لتطيب خاطر الشيخ وضيوفنا الكرام، نحن لما بدأنا هذه سلسلة سنة 2010 فكان عندنا حوالي 10 طلاب، 13 طالبا إلى الفوق، 13 طالبا في سنة 2010. ثم في السنة المقبلة 11 طالبا، ثم مرة أخرى هنا حوالي 25 طالبا، وفي السنة المقبلة وجدنا حوالي 31 طالبا. وكذا بمر الوقت، والآن ما شاء الله عندنا في بداية سنة حوالي 150 طالبا بحمد الله تبارك وتعالى. وهؤلاء طلاب بفضل الله تبارك وتعالى وبجهد الأساتذة ما شاء الله حينما يأتون في بداية سنة لا يفهمون كثيرا من اللغة العربية، لكن في نهاية سنة يكونون قادرين على تعليم اللغة العربية وتعليم المنهج النظامي باللغة العربية، والحمد على ذلك والفضل يرجع إلى جميع الأساتذة. وأنتم جميعا ما شاء الله عيال للشيخ، إننا تعلمنا اللغة العربية من الشيخ، وأنتم ما شاء الله جميع الأساتذة إنهم طبعا إما تلمزوا علينا، فإما أنتم طبعا بدون صفة مباشرة تلامذة للشيخ فضيلة الشيخ. فإن شاء الله ستكون كلمة مستقلة للشيخ في المسجد، فنحن نريد أن تكون كلمة الشيخ، وثم نحن نعطيكم فرصة لطرح بعض الأسئلة. فلو أراد أحد أن يطرح سؤالا على الشيخ فنعطيكم فقط 5 دقائق، وبعد ذلك ستبدأ كلمة الشيخ إن شاء الله في المسجد. فمن أراد أن يسأل الشيخ ويطرح عليه سؤالا ما، فبصفة موجزة الشيخ إنه سيجيب